متونسين ويا العالم، هاي طالعه هنا بهالديادي وهاي تونسون ويلعبون فرحانين والحمد لله. دائما تجيب الطفلة هنا على؟ اي والله، نوبات اجيبها هنا ونوبات اوديها بغير مكان، يعني نروح مكانات نطلع ويا العائلة سوا. والله هني امي واخوي واخواتي وخوالي وعمامي كلهم، واهم شيء عماتي بالبصرة وخواتي بالبصرة اعيدهم. شنو امنياتكم بهذا العيد ان شاء الله تتحقق؟ والله اتمنى الستر والعافية والصحة، واهم شيء يعني واحد يدور تعيين بهالوقت. والله يعني عيد متونسين وفرحانين، والله يجيب الرزق على اهلنا واهلكم. والله احنا بالميثاق وفرحانين اليوم، دي من الصبح فرحانين، واليوم عيد مبارك. المن عايدت؟ ها؟ عايدت جدي وعمامي كلهم. عيدانيات؟ اي طبعا عدانيات. احنا بمنطقة الميثاق وهنا جينا نتونس. واخذنا عيداني. عايدت من عايدت؟ عايدت اهلي. اهلك طوق عيدانية؟ ايه. ايش قد انطوق؟ 5000.